السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ميدو. النهاردة معانا اللمبة الديسكو بتاعة رمضان دي، وقفت مرة واحدة ومش عارفين حلها ايه. هنفتحها كده مع بعضينا ونشوف ايه اللي جوه اللمبة وايه اللي ممكن كمان يتصلح فيها. تمام، هنوصلها كده بالكهرباء قدامكم. مفيش اي حاجة حصلت في اللمبة، يا دوب نور ازرق لو ظاهر قدامك. طيب، هل الفيشة دي شغالة ولا لا؟ نخلع دي خالص اهي ونجيب لمبة. تمام، ده لان احنا متاكدين زي ما قلت لكم ان دي شغاله. طيب، احنا كده تاكدنا خلاص ان الفيشه بتاعتنا ما فيهاش اي مشاكل. نبدا بقى، عايزين نفتح اللمبه الجميله دي. هنفتحها ازاي مع بعضينا كده؟ اول حاجه نجيب المفك ده كبير، نجيب مفك رفيع شويه. ماشي، ونفك المسمار ده. بعد ما فكيت المسمار ده الشكل من جوه في 3 ليدات. تمام. طيب، نفتح بقى هنا كده. ده دايرة بسيطة خالص اهي. ماشي، وسلك وموتور، ابسط دايرة ممكن تقابلها في حياتك. طيب، الدايرة دي محروقة ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه النهاردة. طب الدايرة دي بتخرج كام؟ برضو ده اللي هنعرفه النهاردة. طب ايه اللي ممكن يشغل اللمبة دي؟ برضو كله ده هنعرفه النهاردة. تمام. المفروض ان في سلكين طالعين من هنا داخلين على المنطقة دي، سالب وموجب. يبقى نرجع دي كده علشان الامان، ونحطها هنا كده، ونبدأ نقيس السلكين اللي داخلين على اللمبة. زي ما انت شايف كده، النور اللي ظاهر الازرق بس، والاتنين التانيين طافيين، وده كان عايز ينور بس مش قادر. بس هنشوف النور كام. طبعا احنا مش عارفين التيار اللي طالع هنا كام، فعلى وضع المفروض ان الكهرباء العادية 220 فولت، هنعمل على وضع 200 فولت تيار مستمر علشان مفيش حاجة تتحرق. الفولت اللي داخل 15 فولت. ده الفولت المظبوط بتاعها ولا لا؟ هنعرف ازاي؟ هنجيب واحده شغاله. تمام، دي واحده شغاله. هنقيس مع بعضنا كده الكهرباء بتاعتها عشان نعرف احنا هنشتغل فين وعلى ايه. تمام، حتى التصميم اللي هنا غير التصميم اللي هنا. هو هنا ساحب على الارض والكهرباء بتاع اللمبه، وهنا برضو ساحب على الارض، لكن الارض الموحد واخد الكهرباء بتاعت اللمبه. نفتح كده. ماشي، ونشغل. زي ما انت شايف النور بتاعها. عايزين بس نعرف هي هتدينا كام. عطينا 7.5، 7.5 فولت. تمام، ده عطانا 7.5 فولت. يعني هنا في حاجة عطينا الضعف، عشان كده اللمبات ضعفت. هنشوف بقى ايه اللي اتحرق جوه. كده زي ما قلنا في حاجة محروقة، طبعا بعيد خالص احنا عن الدايرة، لان زي ما قلت لكم الدايرة مخرجة معانا الفولت. ماشي، يبقى الشك كله في الثلاث لمبات دول. الثلاث لمبات دول متوصلين تمام ورا بعض توالي. لو لمبة قطعت الخط كله هيقف، فبالتالي الموتور ده مش هيشتغل معانا، فهتحصل مشكلة. هنيجي لا اما تجيب معاك شاحن 3 فولت اللي هو بتاع السخان ده. لو مش متوفر ومعاك افوميتر زي كده على وضع الصفارة، اللي هو اول ما تحطه كده يصفر معاك. تمام، وتبدأ تقيس سالب وموجب. خلي بالك ان الاحمر هنا موجب وده سالب الاسود. هنقيس اول حاجة كده، مفيش اي حاجة حصلت. تمام، نعكس الطرفين.
اللمبة بدأت تنور معانا، شايفها بعيد خالص عن الكاميرا اهو الضوء بتاعها اهو العتمة خالص بينور معانا. تمام. اللمبة دي هنشوفها برضو مع بعضينا، بتنور برضو حاجة بسيطة، حاجة بسيطة خالص. ندخل على التاني. تمام. هنا في مش عارف ظهر قدامكم ولا لا، شايف حركة بسيطة خالص اهي، نقرب بس كده، مش عارف ظاهرة قدامكم ولا لا، اهي بربشة كده، شايفها. تمام. خش على التالت. التالت بينور ده، ما ينفعش ده ينور ده لانه المفروض ان هما خطين فينوروا بعض. دي بس اللي بتنور، يبقى دي بتنور معانا اهي، المفروض دي تنور، ما فيش اي حاجة. دي بقت خط واحد، اعتقد ان دي هي المحروقة، ودي برضو شغالة معانا. جبنا شاحن برضو 3 فولت. تمام. علشان نأكد، احنا قلنا ان الافوميتر قال لنا ان هي دي اللي محروقة. تمام. لان احنا لو لفينا زي ما انت شايف الموتور كده، شايف اللمبة التانية نورت اهي، سهلة اهي. تمام. واللمبة دي كده كانت بتنور معانا. هنجرب برضو تاني على شاحن 3 فولت، خلي بالك من السالب والموجب. دي شغالة. الازرق عايزة تقوم بس مش قادرة. تمام. السالب هنا والموجب. تمام. هنا السالب والموجب شغالة معانا كده، كلهم اشتغلوا معانا. معنى ذلك ان الخط واصل. امال ايه اللي باظ؟ ممكن يكون الموتور. هنعرف ازاي؟ هنرفع فردة من الموتور ده، ماشي، دي الموجب، لان الموتور لو باظ ممكن يوقف الدايره، ماشي. ونجرب، لان احنا على الافوميتر قال لنا في لمبه بايظه، ولما جربنا شاحن 3 قال لنا لا كله شغال. ده الجنان بقى بتاع الالكترونيات. نأكد تاني. هنا بسم الله الرحمن الرحيم شغال، وهنا شغال، وهنا مش دي كانت منورة دلوقتي، طفت تاني لوحدها اللي هي الزرقاء. تمام. مش شغال خالص. طيب احنا نرفعها من على البوردة اللي هي اللمبة الزرقاء، وخلي بالك هي اول برضو لمبة معانا اللي عملت مشكلة. يعني انا على الافوميتر هي نفس اللمبة، الاخضر والاصفر كانوا بينوروا، الزرقاء دي كانت عاملة مشكلة. نخلعها من على البوردة كده ونشوف حلها هيبقى ازاي معانا. تمام. نجيب افوميتر، نجيب قصدي جفت، خلعناها كده نقيسها بره الدايرة، مع انها كانت منورة دلوقتي والله. لا ما نورتش. طيب نشوف الشاحن نفسه شغال ولا لا. نقيس اي حاجة على الدايرة كده، شغال. تمام. يبقى اذا اللمبة دي فيها مشكلة. طيب هتعوضها بقى ازاي اللمبة دي لو مش متوفرة عندك؟ هقول لكم هنعوضها بايه، ركزوا معايا. هنروح بقى جايبين ليداية كده من حبل النور. تمام. وهنجرب بيها، لو ما نفعتش نزود ليد واتنين وتلاتة. حبل النور بتاعك اللي عندك بايظ في البيت عادي، لو انت مش متوفر عندك دي، هي طبعا دي متوفرة عندنا بس غالية، يعني دي بنحطها في الكشافات نور ابيض، انا ما عنديش الوان احمر منها، وي بتاع الكشافات بتعمل لك 15 جنيه اللي هي الكشافات الليد. طيب هنحدد هنا، احنا عندنا هنا الموجب والسالب متحددين، هنحددهم هنا على الاطراف دي. شوف مين الموجب والسالب. هنا مفيش حاجة، وهنا مفيش حاجة برضو. تمام. مفيش. نعكس اهو، مفيش حاجة نورت، هنا في نور اهو. تمام. يبقى اذا دول الطرفين اللي بيشغلوها، وده طرف زيادة. طبعا جايبين معانا زي ما قلت لك ليدين، ادي ليد اهو، وليد تاني احتياطي. هنجرب بليد واحد نشوف هيحصل هيشتغل معانا ولا لا. نحدد بس الاطراف.
بتاع السالب والموجب. ماشي، يبقى اذا ده السالب. نيجي هنا فين السالب اهو، يبقى دي هتركب بالطريقة دي. ماشي، نجيب ونلحم هنا. بعد ما لحمناها كده هنعمل تيست، هنشوف هيشتغل معانا ولا لا، بس يستحسن كده اشتغلت معانا تمام، مفيش اي مشكلة. اما بالنسبة للموتور فالموتور واقف، مفيش مشكلة، كله هيتحل ان شاء الله. يستحسن لان الليدية دي بتبقى ضعيفة، نحط لها ليد تاني علشان تبقى قوية معانا. والليدات دي زي ما قلت لك يعني انت هتلاقيها فين؟ في الشريط، لو عندك شريط ليد بايظ ولا حاجة، لان الليد ده بيبقى قوي شوية، حوالي 3 واط، وده 1.5 واط. ماشي، فالمفروض ان انت تحط 2 او 3 عشان يدوك نفس القوة. برضو نحدد الاطراف، يبقى ده السالب وده الموجب. نشوف هنا السالب فين، يبقى ده السالب برضو. نحاول نخليها تلحم. ماشي، ونودي الموجب مع الموجب. لحمناها اهو، ده المنظر. خلاص كله اشتغل معانا كده، مفيش اي مشكلة. تمام، والامبير هيبقى شغال معاك تمام برضو، مفيش اي مشكلة. كده فاضل لنا مشكلة واحدة، وهي ليه الموتور ده مش شغال. هنفك كده بقى مع بعضينا علشان نبدأ نشوف ليه الموتور ده مش شغال. هنا مفيش اي حاجة، وهنا كمان مفيش اي حاجة. طيب نحاول نلحم ونجرب، ممكن التروس تمام كان فيها مشكلة كده. لحمنا زي ما انت شايف بقى بيلف معانا الموتور، يبقى المشكلة كانت بس حد لف التروس غلط. نقفل بقى خلاص اللمبة بتاعتنا كاملة. ماشي، نلحم بقى الاطراف بعد ما قفلنا، السالب مع السالب زي ما احنا عارفين. تمام، اهم حاجة يكون بعيد عن الموتور علشان السلوك ما تلفش عليه. ماشي، السالب مع السالب والموجب مع الموجب. ماشي، ونجيب معانا الحاجة بقى نقفلها خلاص. وده كده الشكل النهائي بتاعنا. طبعا لو انت معاك بقى حبل ليد فبتبقى عارف بقى تقعد تختار منه عشان تطلع منه الازرق والاخضر والاحمر، وتعمل منهم الاشكال دي، وبقت شغاله معانا مفيش اي مشاكل. ماشي، وبكده يبقى وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم. لو عجبك الفيديو اعمل اشتراك في القناه، تمام، واعمل لايك للفيديو عشان نوصل لكل الناس. لو عندك سؤال تحت سيبه في التعليقات. قناه ميدو اللي مش عارف بتتكلم عن ايه، بتتكلم عن صيانه الالكترونيات، صيانه الكمبيوتر، ريفيوهات عن منتج صيني. قناه هتعجبك وفيها حاجات كتيره حلوه، وكمان بتتكلم عن بعض حاجات الريسيفر وصيانته ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين مره تانية، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.